لاعبين Free Fire جميعكم. جاسي حالكم يا شباب؟ مثل ما بتعرفوا حبايبنا بكل اللاعبين Free Fire، برجع بكرر صار مرتين لاعبين Free Fire، ركز معي كثير حبايبنا. بنعرف انه كل اللاعبين شباب بنحب هذه الكنزة المعروفة بكنزة السوداء يا جميلين. so حبايبنا اليوم رح نفرجيكم شيء نار، ركزوا معي كيف رح نتحول من اسود الى ديم للابيض يا ساتير. ول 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 ول. طب اوه لا السوس، لا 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 السوداء مسود، شاشة مسوده، لا لازم نبيضها. بام. حبايبنا الكرام مثل ما انتم شايفين يا ساتير معلم، انا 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 لازم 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 نخلي الوضع relax، خلي الوضع relax. yep يا اساطير، واخيرا حبايبي مثل ما انتم شايفين حبايبنا الكرام اليوم عندنا جيتكم خلي الوضع relax. okay جيتكم شباب اليوم بكنزة السوداء معلم، بكنزة السوداء شباب لون اسود يا اساطير مثل ما انتم شايفين. ونفس الوقت شباب رح نحاول ان شاء الله باذن الله تعالى نحصل على هذا الكنزة شباب ونجربها باللعبة ونشوف شكلها، وبنفس الوقت شباب نفرجيكم اشياء ثانية على رواق. so حبايبي الكرام صلوا على الحبيب الله يسعدكم. نفس الوقت شايفين هون معلم في عندنا ثلجه جديدة، حبيبي والله اشي بلوز يا جميلين، لوز اللوز معلم. okay لا يا شباب هون عندنا هون عندنا شو يعني هون؟ عندنا هون اوف اوه هي معلم، هي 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 مو قنبلة معلم، هي فتاشه، هي بدي بنلعبها بنبغى صغار معلم نرميها، فهمت علي كيف؟ عرفتوها مو؟ اكيد عرفتوها. okay ليك لازم نلغي هالاشياء هون معلم، هيك نعمل تاكيد. okay خلينا نشوف حظنا شباب كيف رح نحاول نحصل عليها. كنز البيضة معلم، كنز البيضة يا شباب شكل جديد يعني اسود ابيض. هل يا ترى شباب من المستقبل رح يكون في كنزات الوان ثانية؟ oh boy. okay خلينا معلم الاول في شباب ونبلش معلم نحرق مو العجل، العجل ايه العجلة. واو والله فكرت رح تطلع لي باول لفه يا زلمة، استغربت يا اخي، مو معقول معلم عم بتعرفوا حصل عليكم معلم بيضة. okay خلينا نشوف معلم ثاني. لا طلعنا هذا الخنجر، هذا السيف الجميل. okay خلينا نشوف اللفة الثانية يا شباب، نشوف حظنا كيف راح يكون. بام ول okay okay خلي الوضع relax. okay خلينا نكمل معلم، نكمل نشوف الباقية. إيه يا زلمي شويك وشويك الثلج يا زلمة. شو بدي اعمل هلا فتاشه معلم؟ والله فتاشه معلم ما بعرف شو شرارة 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 الحمراء، شرارة حمراء شو يا اخي؟ حمراء شو وكلام شو احمر شو؟ لا بس احمر انا، لا أو لا شو شو دخل بو؟ شو دخل هي بهي معلم؟ okay anyway. okay معلم باقي ثلاثة شباب عنا اليوم، الثلجة الجديدة والكنز البيضاء اللوني، يعني حبيبي والله هات لنشوف. ايوه جميل. بام السوداء، طلعتنا السوداء معلم، كنز السوداء يا شباب، كنز السوداء يا جميلين. okay خلينا نعمل حسنا لنشوف شباب، نجي لهون. طبعا شباب اكيد الحدث هذا حدث يعني خلينا نقول تسريب تمام، بس ولكن رح ينزل، رح تنزل الكنز البيضاء هي مو السوداء، كنز البيضاء يا شباب رح تنزل اكيد بشي حدث يا يشبه هذا الحدث او احداث ثانية يا شباب، يعني حبيب والله. ولكن معلم يعني حبيب. okay لا كمل. okay اخر لفه شباب، هل رح يطلع لنا الكنز ولا الثلج معلم؟ ترى الثلج كمان cool حلو، بس ولكن معلم اذا طلعت لنا الكنزه باللوز يعني ما في مشكلة معنا، خلينا يطلع لنا الكنزه يعني ما في مشكلة. روح ايوه يا زلمة، روح يا زلمة شوي، يلا خلاص خلاص خلاص. نفس الوقت نعمل حسنا وندخل، ما لازم انسى نروح نجرب لكم الكنزه يا شباب، ضروري ضروري معلم. ويبا تعال يا جميل، وهيك جبنا الكنزه البيضاء الجديدة جدا جدا يا ساتير. okay حبايبنا خلينا ندخل على الخزنة يا شباب ونشوف ال game. اوه هون معلم، هون عندك criminal، عندك انتبه هلا حساب معلم، عندك criminal شباب، بس كلنا من ال criminal معلم. خلينا نشوف الكنزه البيضاء اللوني. يا سلام عليك، طول بالك معلم، لشوف هل ترى عندي شيء هيك بنطال مرتب معلم يزبط مع الكنزه. اوه هيك معلم لازم ندخل نشوف التدريب، لازم ندخل نشوف هالكنزه معلم بالتدريب ونشوف شكلها. يا سلام عليك يا سلام، easy freezy عزيزي. okay هات لنشوف، روح. okay نطلع التدريب نشوف شكلها معلم. يا سلام عليك يا سلام، شو معلم حتى عندي بربر هون اصفر معلم، شيء باللون. ماشي هذا البربر ما بعرف اذا نزل عنا بالسيرفر منه ولا حد ولا لا ما بعرف، بس ولكن نزلت لكم مقطع شباب هذا البربر اللي شايف امامي هون شيء باللوز يا اخي. والله الشباب الصراحة يعني تغيير جميل، تغيير جميل صراحة. يعني لما نطلع هون معلم نتجه لهون شباب، يعني بصراحة ما بعرف عجب هون ما عندي بنطال الجاز، لو كان عندي بنطال الجاز شباب بعرف تحبوا كثير بنطال الجاز لاعبين Free Fire الحلوين، لكننا زبطنا واحدة بنطال بس. لكن خلينا نقول هذا معلم هذا الابيض والله شيء تمام التمام. okay هاي بالنسبة لل number 1 يا شباب الكنزه البيضاء. الان يا شباب رح نجيكم على شيء ثاني شباب، شيء ثاني يا شباب. هون معطيني يعني حقيبة جديدة كمان معلم، لازم نحصل عليها ونجربها كمان. لا ما نضل نجرب هيك مع السلامة. نفتح هذا المعلم. okay نجي لهون. طول بالك معلم، هات نشوف هون. جميل، وقف شوي نشوف نقدر نستعرض الكنزه. اوه في ثلجه كمان شباب ما استعرضناها كمان. سوينا حبايبي، خلينا نستعرض لكم الثلجه وبنفس الوقت الحقيبة. okay يا اساطير، هينا نفرجيكم الحقيبة بنفس الوقت حبايبنا. جبتها ب top up، الصراحة شيء حلو. هي هيك بتكون شكلها level 1. يا سلام على الجوينيح، يا سلام. ان شاء الله ما تكون كبيرة كثير معلم. ان شاء الله تشوف level 2. okay ماشي الحال، جميل. هات نشوف ال level 3 معلم. يا سلام على الجوينيح، شو هالجوينيح شباب. رح نطير معلم، يلا طير طير طير، رح نطير شوي. wow لا والله فيها effect كمان، فيها effect شباب. ركزوا معي كيف لما نمشي. طول بالك، طول بالك، صار في effect ولا شلون؟ حركت شوي، ما بعرف طلع لون ولا شلون. والله فيها effect شباب مثل ما انتم شايفين معلم. شايفين معي كيف ال select يتغير شكله. يا سلام، الله عليك يا جميل. ندخل نجرب الثلج بنفس الوقت يا حبايبنا. هات لنشوف الثلج الجميل. تعالوا تعالوا يا جميل، تعال تعال، هات نشوف شكل الثلج هيك كمان بنفس الوقت. شوف شكلها كيف. okay يا حبيبي والله nice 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 nice. لهون الوضع بلوز حبايبنا. so الان شباب رح نجيكم نروح على الفقرة الثانية شباب من مقطعنا لليوم شباب، اللي هي شباب رقصه جديدة يا حبايبنا. اشي بلوز، رقصه الحجرة ورقة مقص. رقصه معلم حجر، تفرج تفرج شو هالرقصه معلم. حجر ورقة من رقم مقص، حجر ورقة مقص. الله عليك يا جميل. هون هذا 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 شفناه نزل، هذا نزل المنجل. بس معلم الصراحة الرقصة شيء غريب عجيب معلم. هيك شباب ما راح نطول كثير، نحاول نحصل ان شاء الله هالرقصة بنفس الوقت. معنا 1600 جولة. شوف نحن وحظنا معلم، انا وحظنا نجرب نجرب شباب. انا حصلنا عليه ولا لا؟ هات لشوف، روح. بيض يا اخي، بيض يا زلمة. هنفتح الصندوق بنفس الوقت شو في عنا هون. خلينا نشوف شباب. معنا الجوال شباب. المشكلة حبيت يعني في شيء ثاني شباب نفرجيكم اياه، بس ان شاء الله ان شاء الله نكفي جوال نشوف اذا نحصل عليه. okay هات لنشوف. يا سلام بيض. okay هات لنكمل معلم، هات لنكمل شو طلع لنا. الرقصة، الرقصة بدنا الرقصة يا زلمة. لك يا اخي بدي الرقصة يا اخي، يا اخي بدي الرقصة يا جميل. الرقصة شباب، يلا على الرقصة. بوم يا زلمة شي بيض. يلا شباب هي بتعتبر كم باقي معنا؟ جبت نلحق نجيب هي الاخير الرقصة ولا لا؟ هات نشوف الرقصة. nice، جبنا الرقصة شباب، حلو يا سلام. لا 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 لا، تعال معلم تعال، وقف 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 شباب، وقف. بفرجيكم شيء ثاني على السريع. هون نجي لهون ناخذ الاشياء. تعال هون، تعال هون يا جميل، حلو. هذا استعرض لكم الرقصة شباب الجديدة جميلة. ثواني شوي. wait a minute، وين كنا نحط الشخصيات شباب؟ مو شخصيات، الرقصات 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 الرقصات، الرقصة هون. حلو nice، هي هي يا شباب، حطها هون الجميل. يا سلام، تعال هون تعال هون تعال هون، تعال شوف وين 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 الرقصة. 1 2 1 1 شو؟ حلو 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 حلو. تدريب نجربها باللعبة لشوف. ويا سلام عليك. هات لنشوف معلم نفس الوقت الرقصة الجميلة. هات لنشوف رقصة جديدة معلم هون عنا. ايه حجر ورقة مقص مقص. بتختلف بس شوي. وقف شوي يا اخي، الرقصة ما توقف، الرقصة ما توقف. انا حيرقص لحاله، يرقص بدون توقف. ترى شباب والله انا ماشي، شوف نكبس عليها ما توقف الرقصة. ركز معي كيف، شوف يرقص. قول لي قول لي قول قول. okay هي حاجة ورقة، اي ورقة، اي ورقة، ايه. شوف راح يعمل كمان حاجة ورقة. تان تان تان. اوه مقص. هذا شو راح يجرب؟ راح يعمل نفس الشيء تاني. لا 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 يا اخي شباب شوفوا معلم، ما يوقف ما يوقف ما يوقف ما يوقف ما يوقف. شوف ترى ما يوقف ما يوقف. عجب. ثواني ندخل على اللعبة نشوف. وزي هيك والله شيء اول رقصة غريبة يا اخي، اول رقصة كنت تعمل. ثواني شوي نجرب اللعبة، بلكي في اختلاف. نشوف. okay okay ان شاء الله ذاك ما يقتلنا ذاك. okay هي عطانا هون. اوه الصراحة الرقصة شباب شيء لأول مرة شباب، يعني بدي يبقى بيرقص، يعني إذا بتروح معلم ما بيوقف. شوف ما بيوقف. ترى انا مالي لمس ترك مشغلها لحالها عم يرقص. يا سلام والله شيء مرتب، شيء مرتب. شوف هذاك هذاك عم يبعث لك القلوب هذيك. يا سلام، تعال نروح نشوف الاوضاع. شو اسمه؟ okay تعالوا تعالوا يا جميل، تعالوا نسلم عليكم، تعالوا نسلم عليكم. ال server الجميل هذا. تعال تعال تعال. أولو او او ابلع ابلع. شو صار اسمي يلا؟ لا نو شو سجب حبيبي والله. بلعنا معلم هذا، ترى بلعنا. تعالوا تعالوا نسلم عليه من على السريع. oh my god، oh my god. خلونا نشوف الوضع معنا. هذا غضني وين؟ شوف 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 شوف. ووب ووب ووب. لا شباب انا ضيف عندكم هون يا معلم. يا زلمة يا زلمة اطلع يا اخي. okay شباب، شباب رح ننتقل للجزء الاخير شباب، اللي هو بهذا البس، مو البس، ال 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 الشيء اللي نحب نفرجيكم اياه اساطير. okay عندنا هون شباب سلاح طبسون جديد، تمام. okay صراحة يعني شيء غريب عجيب هذا الطبسون شباب. ليش شباب رح نخليكم نعطيكم ان شاء الله، رح نجربه ان شاء الله معلم، بس ولكن معلم والله شباب ما في جوار شباب، مشكلة ما في جوار شباب. ترى في عندنا هذا ال server الشحن الجوار شوي صعب، لهيك حبيبي والله معلم. شوفوا بس لكن رح فرجيكم الخاصية تبعه ان شاء الله حبايبنا. بنفس الوقت ان شاء الله اول ما ينزل ب server MENA شباب، okay رح نجربه ان شاء الله وشيء، لانه في شيء ثاني بروح معه هذا جاي معلم. طولوا بالكم معلم، شيء باللوز. هون عندنا معلم الضرر 1 و2 من الدقة. خلينا نشوف شو الاشياء عنده كمان من هذا ال server بما انه موجودين هون. oh damn، عندنا هون شيء. اوه ال Uzi شباب، هون في معلم استرجاع التحميل ومخزن ذخيرة، 2 مخزن ذخيرة. اوه شباب، الشباب هذا اول ما ينزل عندنا بال server انا لازم اجرب لكم اياه باسرع وقت ممكن شباب. سلاحين جداد رح ينزلوا الشباب شكلهم باللوز معلم. طبعا هون معلم عندهم هون شو عندهم هذا ال server؟ عندهم هذا قول لي MP 40 what، ماكينة MP 40 شباب، ماكينة MP 40 موجود فيها ال MP 40. what what، ممكن تحصل MP 40؟ لا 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 معلم انا دخلت. لا لا لا، هذا ال skin نعرفه حبايبنا، نزل عنا باللوز جميل جدا. اوه شوف هذا ال skin ال diamond معلم، يا سلام عليك، شيء مرتب. شوف الباقي، هذا ال gold عرفناه، هذا فرناه لكم. تمام تمام تمام. هون عندنا الحاضنة شيء باللوز، لوز اللوز يا ستير. so ladies and gentlemen اعزائنا الكرام، هيك بيكون تم مقطعنا اليوم يا اساطير. شو عجبكم مقطع حبايبنا الكرام؟ لا تنسونا بزر ال like وال share والمشاركة وفعل تفعيل الجرس يا احلى ناس. نلتقي ان شاء الله بعد شوي في يومنا الاربعاء، نعم يوم الاربعاء نلتقي ان شاء الله على ال live stream شباب بعد شوي تقريبا هيك شهر نص ساعة هيك كذا، نلتقي على ال live. okay تابعونا على ال live على الفيسبوك يا اساطير. بشوفكم على خير، سلام عليكم.